So hello everybody here. So Mr. H is here again. يلا كنت درت واحد كويك ريفيو على الفيديو اللي ديجا تحت. لقيت على انه كاين مشكل في الصوت الا ما كنتش داير الكيت، كتسمع الصوت بعيد. دونك تقريبا عندي شي مشكل في المايك. So it's gonna be better الا استعملتي الكيت فاش تصنت لا فيديو. So بالنسبه لا فيديو ديال اليوم غادي تكون ان شاء الله على ود simple past. اوكي، simple past اللي هو بالعربيه هو الماضي البسيط. اوكي، حنا ديجا قرينا في العربيه كاين الماضي المضارع والامر وداكشي وديك الروينه كحل اللي ديجا قرينا. اوكي، اليوم غادي نقراو simple past اللي هو الماضي البسيط. what is a simple past؟ يعني شنو هو simple past؟ اوكي ماشي هما الجوجات. simple past قال لك هو حدث وقع في الماضي في وقت وزمن محددين. يعني اللي بغى يقولوا هو انه هي واحد لاكسيون اللي طرات في الماضي، في عنده واحد الوقت، يعني عنده واحد الوقت يعني واحد المده، وعنده واحد المكان معين. يعني مثلا الا قلت لك راني كليت، الا قلت لك كليت راه باقي ما حددتش لك امتى، واش البارح، واش هو البارح، واش 10 سنين هادي ولا 20 عام هادي. اوكي، يعني خاصني نقول لك مثلا راني كليت البارح مثلا واحد الحاجه فلان فلان فلانيه. اوكي، يعني ديجا غتلقاو بعد بزاف ديال الشروحات فيهم سيمبل باس ما فيهمش هذاك الانديكيتور اوف تايمز. يعني ما فيش لا yesterday لا البارح لا اليوم لا غدا. اوكي، يعني نتايا الا بغيتي تبدا وتخدم على سيمبل باس دخل داك الانديكيتور اوف تايمز. اوكي، المهم طولت عليكم هضره، ندوزو للكمال ديال لا فيديو. quick review of the verb to be. يعني دابا حنا الا بغينا نخدمو على simple past يعني خاصنا at least نكونوا عارفين subject، يعني نكونوا عارفين الضمائر، ونكونوا عارفين الverb to be في البريزنت، وبعدا نشوفوا الverb to be في السيمبل past. يعني ما تبقى ديال الverbs هادوك غادي نهضروا عليهم من بعد. تذكير سريع بالفعل to be. okay, now we are going to talk about subjects. يعني خاصنا نديروا واحد كويك ريفيو على subject اللي هما الضمائر الشخصيه. كاين عندنا I you he she it we you they. قلنا I هي انا ولا الضمير ديال انا، you انت، he هو للمذكر الغائب، she للمذكر للمؤنث الغائبه، so it اذا كان غير العاقل، we نحن، you انتم، و they هم. اوكي، دابا غادي نشوفوا الفيرب to be في البريزنت. يعني عندنا I am اللي هو انا. نعطيو example I am حمزه for example. You are Mr. H يعني انت Mr. H. He is أحمد هو أحمد. She is سارة يعني هي سارة. It is a dog يعني هو كلب. We are students. يعني احنا تلاميذ. You are lawyers يعني أنتم محامون، يعني أنتم محاميون. They are liars يعني هما كذابين. okay. عندنا I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. يعني هذا الverb to be ف simple present. اوكي، دابا غادي ندوزو لأهم حاجة عندنا اليوم اللي هو الverb to be في simple past. اوكي، عندنا I am مثلا for example I am hungry يعني أنا جيعان. إلا قلت لك كنت جيعان غنقول لك I was hungry. إلا كنتي انت كنتي جيعان غادي نقول لك you were hungry. he was يعني كان جيعان ولا كان مريض he was sick. كانت مريضة she was sick. إلا كان داك الكلب مريض مثلا نقولوا it was sick. we are يعني وصلنا ل we are. إلا قلتنا we are students. إلا كانوا مثلا إلا قلت لك البارح كنا في السينما نقول لك we were at the cinema yesterday. يعني كنا البارح في السينما. اوكي، كنا البارح في السينما. we were at the cinema yesterday. مثلا كنت البارح مثلا في السبيطار for example. you were at the hospital yesterday. you were at the hospital. okay, you were at the hospital. إلا قلنا هما مثلا كان الصوت ديالهم عالي نقول لك they were loud. they were loud. okay, the verb should be في simple past اللي هو I was, you were, he was, she was, it was, you were, we were, and they were. لا غادي نفصلوا في structure واللي كتعني بنية الماضي البسيط، يعني كيفاش كنكتبوا داك الماضي البسيط وكيفاش كنعبروا عليه. اوكي، كاين عندنا
subject plus verb in the past plus rest of the sentence يعني الكمال ديال الجملة plus indicator of time. يعني دابا غادي نعطيك واحد example ما فيش الverb to be فيه واحد الverb آخر ومن بعد غادي نخدمو غير على الverb to be. Okay, for example, I went to school yesterday. I went to school yesterday. So went اللي هو الverb to go في simple past يعني مشيت للمدرسة البارح. I went to school yesterday. So ذهبت إلى المدرسة أمس. Okay. I went to school yesterday. إلا قلت لك مثلا كنت البارح في المدرسة. I was at the school yesterday. اوكي إلا كنت في القسم البارح. I was at the classroom yesterday. مثلا هو مشى للمدرسة البارح. He went to school yesterday. مشات للمدرسة البارح. She went to school yesterday. اوكي ندوزو الكمالة. Let's give some examples. So let's give some examples. يعني نعطيو بعض الأمثلة. واخا هنايا كاين عندنا هاد الصورة هادي فيها to be affirmative يعني اللي قرينا في الأول. يعني هنايا عندنا في هاد الكولم عندنا subject فيه I, you, he, she, it, we, you and they. وهنا عندنا الverb to be في simple past يعني هي I was, you were, he was, she was, it was, we were, you were, they were. هنا عطينا some examples يعني I was tired this morning يعني كنت عيان هاد الصباح. You were very good يعني كنتي مزيان ولا كنتي مخير. So he was the best in his class يعني كان هو الأفضل في القسم ديالو. She was late for work. So she was late for work يعني جات معطلة للخدمة. So it was a sunny day. It was a sunny day. Sunny day هو يوم مشمس. So كان واحد اليوم مشمس. We were at home يعني كنا في البيت كنا في المنزل. So you were on holiday. You were on holiday يعني أنتم كنتم في عطلة. أنتم كنتم في عطلة. So they were happy with their test result. يعني هم كانوا سعداء بهذوك النتائج اللي خداو. So هم كانوا سعداء. اوكي هنا شفنا الاكزامبل الاول هو to be affirmative. دابا هنا غادي نشوفوا الverb to be negative. اوكي negative form يعني هنايا في المثال الثاني كنفيو. هنا قلنا I was tired this morning. الا بغا نقول لك ما كنتش عيان ما كنتش عيان في الصباح نقول لك I was not يعني غادي نزيد not حتى was. I was not tired this morning. بحال دابا هنا في المثال you were not very good يما كتزيد not ورا الverb to be في simple past. اوكي بحال المثال اللي عطينا هنايا I was not. So I was not tired this morning. You were not crazy ما كنتيش مجنون ولا شي حاجه بحال هكا. He was not married ما كانش متزوج ولا ما عمرو كان مزوج زعما شي حاجه بحال هكا. She was not famous. It was not yesterday. It was not hot yesterday. We were not invited. You were not at the party. They were not friends. هنا she was not famous يعني قال لك ما كانش مشهورة ولا ماشي مشهورة. It was not hot yesterday يعني البارح ما كانش الجو سخون. We were not invited لم نكن مدعوين. You were not at the party لم تكونوا في الحفلة. They were not friends هم لم يكونوا أصدقاء. هما ماشي أصدقاء. في الكويشن فورم يعني كيفاش نطرحوا السؤال. هنا في الافيرماتيف فورم اللي ديجا قرينا. So you were happy يعني جملة you were happy بحال I was tired this morning. So you were happy يعني كنتم سعداء ولا كنت سعيد. يعني كنجي عندنا you اللي هو subject وعندنا were اللي هو الverb. فاش كنبغيو نطرحوا السؤال سهله بزاف كنجيبوا verb في بلاصه subject ونحطوا subject في بلاصه الverb. يعني you were happy كنتم سعداء. واش نقول لهم واش كنتم سعداء هل كنتم سعداء نقول لهم were you happy. were you happy. اوكي were you happy سهله.
بحال هنايا مثلا I was tired this morning. الا ما نقولك واش انا كنت عيان هاد الصباح نقول لك was I tired this morning. was I tired this morning. هنا I was late. was I late. هنا you were sick. جبنا were في بلاصة you عطاتنا were you sick. هنا عندنا he was surprised. جبنا was في بلاصة he وهي في بلاصة was عطاتنا was he surprised. هنا عندنا she was from Italy. حطينا was في بلاصة she وجبنا she في بلاصة was ولات was she from Italy etc. اوكي it's so easy. just كتبدل l'emplacement ديال subject بالverb و l'emplacement ديال verb بالsubject. اوكي ندوزو. let's give some examples of the other verbs. okay we have regular and irregular verbs. بالنسبه لهاد البارتي هادي ديال regular and irregular verbs يعني ما كاينش شي طريقه سحريه من غير انك تحفظ الفيرب. اوكي تمشي تقلب على regular and irregular verbs. انا غنشد نحط لكم اللينك ديالهم في كومنت ولا في description باش تخليهم عندكم. اوكي دابا غادي نشوفوا الحاله الاولى ديال regular verb structure. عندنا subject بحال ديما plus الverb plus ed plus indicator of time. subject مثلا هو I والverb مثلا بحال مثلا walk يتمشى plus ed plus indicator of time. واخا some examples. I worked late last night. عندنا I اللي هي subject وعندنا work اللي هو الverb وعندنا ed اللي هي هذه so late last night. هاد النوع ديال regular verbs كتزاد ليهم غير ed في الباست. so I worked late last night يعني خدمت معطل البارح. اوكي خدمت معطل البارح. example اخر مثلا verb to walk. مثلا walk هو تمشى. هذاك walk غادي نزيدو ليه ed غتولي I walked 10 miles last week يعني تمشيت 10 ديال الاميال السيمانه اللي فاتت. اوكي هنا ما يعني خاصك تقلب على ليست ديال regular and irregular verbs. والحالة الثانية بطبيعة الحال هي ديال irregular verbs structure. هي فيها subject plus verb in the past يعني الفعل في الماضي. هذا عندنا indicator of time. يعني بالنسبة للناس اللي تيقراو في الباك غادي يقلب مثلا في الصفحة الأخرى غادي يلقى واحد لا ليست ديال verbs. غادي يلقى الفيرب بعدها يلقى الفيرب in the past غادي يلقى الباست participle. يعني الا بغيتي تخدم الفيرب في simple past غادي تاخذ التصريف الثاني ديالو يعني غادي تاخذ الفعل اللي كاين في الخانه الثانيه. اوكي let's give some examples. هنا I ate couscous last Friday. I ate couscous last Friday. هنايا ate اللي هو الباست ديال الفيرب to eat يعني اكل. So I ate couscous last Friday يعني كليت كسكسو الجمعة اللي فاتت. هنايا I ran miles last week. هنا كاين واحد الميستيك. هنا غادي دير R-A-N ماشي R-U-N. So I run غتقلبوا على الفيرب to run في simple past غادي تلقاو R-A-N. So I ran miles last week. غادي نعاودها مرة أخرى. بالنسبة لهاد regular and irregular verbs ما كايناش شي tricks ولا كايناش حاجة ماجيك من غير أنك تشد لا ليست ديال regular and irregular verbs وتحفظهم. كل مرة نحفظ 5 10 فهمتيني حتى نشدهم كاع كاملين. and this is the end of this video. سهل الفيديو ديالنا. نتمنى أنكم تستافدوا من هاد الدرس ديال الجرامر ديال الفيرب ديال السيمبل باست. هذا غير كان واحد الفيديو تقديمي على الدروس ديال الجرامر. مازال غادي نعاود simple past مرة أخرى بطريقة أبسط من هذه. هذا simple present and Mr. H was here and see you guys to do next video إن شاء الله.